المعالج النفسي او الاخصائي النفسي مش معصوم يعني، او عنده حصن ضد الامراض النفسيه. فكل الامراض النفسيه احنا كلنا معرضين ليها بما فيهم الاخصائي او الطبيب. احنا اصلا واحده من الحاجات بتاعه الامراض النفسيه اللي بتخليها تيجي او من ضمن اسبابها هو خلل في كيمياء المخ. انا ازاي بقى هتجنب خلل في كيمياء المخ دي؟ مش كل الحاجات اللي احنا بنقولها للعيانين بنمارسها في حياتنا، مش كل الحاجات اللي انا بقول للعيان يعملها. انا بس كدابه لو قلت لك ان انا كل الحاجات اللي بقولها للعيان يعملها في الجلسه انا بعملها في حياتي. بحاول وبجاهد وكل الحاجات دي، بس ده مش معناه ان انا بقدر كل مره بكفاءه عاليه. زي ما هم بره بيتعرضوا لضغوط والضغوط دي بتوصل لهم ان هم يتعرضوا لامراض، احنا كمان بنتعرض لضغوط والضغوط دي بتوصل لنا الامراض. انا قريت قبل كده في كتب كتير قوي بتتكلم على ان في دكاتره نفسيين انتحروا مش بس جالهم امراض نفسيه. انت عمرك ما رحت للدكتور صدر بيدخن؟ عمرك ما رحت للدكتور له علاقه بمشاكل التغذيه ومليان؟ عمرك ما رحت للدكتور له علاقه بمشاكل المعده او ايا كان عنده قرحه او اي حاجه زي كده؟ طيب ما هو انا لو دكتور قلب وعندي مشكله في قلبي انا مش هعمل عمليه روحي، انا هجيب حد يساعدني. والسوبرفيجن اصلا كده كده مطلوب، يعني مطلوب ان كل معالج نفسي مننا يكون عنده دكتور او اخصائي بيرجع له، سواء اذا كان في مشكله بيقابلها مع الحالات او في مشكله شخصيه عنده هو في حياته. دي واحده من المعايير الاساسيه عشان انت ما توصلش احتراق نفسي. ما هو انا طول اليوم بسمع مشاكل زي ما كنا بنقول من شويه، انا وانا عندي 20 جلسه في الاسبوع انا سمعت 20 مشكله. ده طبيعي ان اخر الاسبوع انا كمان محتاجه افضفض، سواء اذا كان له علاقه بالعيانين، في حاجات مش عارفه اسلك فيها محتاج ان الناس تشيل حد اكبر مني، سواء اذا كان في السن او الخبره، او انا عندي مشاكل في حياتي محتاجه اتكلم عنها.